السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رؤيا المهدي الامير، سحر شياطين الانس والجان، للقرين الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين، لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. السلام هو أعظم إحساس تشعر به النفس حين يتوقف القرينان عن الصراع، وكل واحد منهما يركن خلف حدوده ويرضى بربه وبما قسمه له خالقه، وهي نقطة الاعتدال والسكينة يتوقف فيها العقل عن التفكير، ويتوقف فيها القلب عن الإحساس، لا كارها ولا محبا، فقط ساكن يسبح في مكانه. داخل هذه النقطة يفتح الله لصاحب هذه النفس ألف باب وألف ألف نافذة على حقيقة الوجود وحقيقة العبادة وحقيقة العوالم وحقيقة الأمور. فسبحان من خلق النفس بقرينيها وبظلمتها وبنورها. ولعن الله الفيروس إبليس الملعون الشيطان الذي تحدى إرادة الرب في خلقه بالتوازن النفسي، وعاث فيه فسادا بين قطبيه ومخلا بميزانه. إبليس الملعون صور لنا القرين الشيطان على أنه عدو للإنسان فقط، ولا يرجى منه أي خير، لكن بعد تعرفنا عليه وجدنا أن حتى الشيطان القرين مخلوق مثله مثل الملاك ومثل الإنسان ومثل الجان، يعرف الله ويسبح الله، وله بدوره قطبين، نور وظلام، وهو يحتاج فقط لعدم التعدي عليه، كما يحتاج إلى تعليم وإصلاح وحب وحنان، وإلى الإنصات إليه وإلى صوته والنظر إلى صورته وعينيه وتقبله كيفما صوره الله. وهذه الحلقة تزيد من معرفتنا بالقرين الشيطان، سلامنا وسلام الله عليه. أعرف أنه جنون، لكن ماذا تنتظرون من كاتب مجنون؟ الرؤيا الأولى من أيام قليلة، شهر مارس 2020. رأيتني أجلس وأمد رجلاي وأمسح عليهما وأقرأ القرآن وآية الكرسي وأتألم، وكنت أرقيهما من مس شياطين الجان. كان يجلس بقربي زوجتي وأولادي والوالدة، وكنت أنظر إلى قدماي وهما ملتويتان متعاكستان، القدم اليمنى في مكان القدم اليسرى، والعكس، القدم اليسرى في مكان القدم اليمنى. واندهش ابني يوسف من المنظر وقال لي: هل ترى يا أبي قدماك متخالفتين عن العادة؟ ثم خرج شيطان جني يظهر ظله فقط من القدم اليمنى، وتغيرت صورة القدم وأخذت شكلها الحقيقي، وتوقف الألم نسبيا. كنت خائفا من أن يمس ذلك الشيطان الجني ابن يوسف أو أحد الحاضرين عندما كنت أنظر إليه وهو يغادر رجلي اليمنى وهو يمر قرب يوسف. انتهى تعبير الرؤيا. في هذه الرؤيا يظهر أن ولينا المرشد والمهدي عليه السلام كل منهما يعاني من أسحار ومس شياطين الجان على مستوى الرجلين والقدمين. والقدمين والرجلين هما مقومات الإنسان، وهما يدلان على الجزء السفلي من نفس وجسم الإنسان، ومن سياق ترتيب الرؤى وملف القرين الشيطان، فهما يدلان عليه وعلى تسليط شياطين من الجن عليه عبر الأسحار من شياطين الإنس وتكليف شياطين الجن بهذه الأسحار. القرين شبهناه في حلقة رؤيا المهدي الامير، واصطنعتك لنفسي في جزئها الثاني بجذور الشجرة التي تسكن التراب وتسكن العالم السفلي. الجذور هي المكلفة بامتصاص المياه والأملاح المعدنية لتحولها وتدفعها إلى الجزء العلوي منها في عملية دورية لحياة الشجرة ونموها وصحتها. وكذلك أرجل الإنسان هي تشبه الجذور، حيث تعمل على إيصال الإنسان لمكان عمله ومكان استرزاقه، وعندما تصاب بالعطب يصاب كامل الجسم بالعطب. وفي هذه الرؤيا يظهر أن الرجلين والقدمين
أصيب بالأسحار التي غيرت صورتهما وهيئتهما، وأصبح اليمين هو الشمال والشمال هو اليمين، ليتيه صاحبهما ويفقد الطريق والوجهة في حياته وفي مشيه ويضيع رزقه. أعمال وأسحار شيطانية قمة في السفالة من سحرة الإنس والجان، لكن الله ورسوله لهما بالمرصاد. وعملية الرقية تتم في الباطن، وعليها أن تتم كذلك في الظاهر. وعلى ولينا المرشد والمهدي عليه السلام أخذ الحيط والحذر عند خروج شياطين الجن من الرجلين. انتهى. الرؤيا الثانية يوم 13/3/2020. المشهد الأول. في مشهد أول سمعت صوت هاتف يناديني لإقامة صلاة الصبح، وهو يقول لي: هيا انهض للصلاة، هل تريد من الشيطان أن يضحك علينا؟ وكان الصوت يوحي أن صاحبه يبتسم ويضحك وهو يتكلم. ثم نهضت على صوت آذان الصبح. المشهد الثاني. ثم غفوت ورأيتني آقف في فناء بيت الوالد وأمامي سجاد الصلاة، وكنت راكعا أصلي، فشد انتباهي شكل القدمين والأصابع مخيفة الشكل، ففزعت وأنا أفكر في نفسي: هل هذه قدماي؟ بقيت أتمعن في شكل القدمين ومتفاجئ، حيث كنت أحس بعدم التوازن وأن رجلاي ضعيفتين، وكنت أتمايل وأنا راكع عليهما. وكانت هناك والدتي كذلك تراقب شكل قدماي والأصابع ومنحنية تتمعن كذلك هي وزوجتي، وكانت تظهر ظلالهن فقط. كانت القدمان كبيرتا الحجم، وحجم الإصبع الإبهام يعادل حجم إصبع السبابة، وكبير عن المعتاد، وكنت متعجبا وأحركهما. وكان حجم إصبع الوسطى أقل حجما، وأما الخنصر والبنصر وكأنهما غير موجودان بسبب حجمهما الصغير جدا بالنسبة للإبهام والوسطى، وكأن القدمان لكائن فضائي. وكنت أتألم مرات خاصة من القدم اليسرى، كأنها تريد أن تلتوي وتتغير صورتها أمامي ثم تعود لطبيعتها. ونهضت على تلك الحالة من الألم في قدمي كأنها تريد أن تلتوي. انتهى. نهضت لصلاة الصبح، وبعدها عدت للنوم، وغفوت كذلك في مشهد آخر. المشهد الثالث. رأيتني داخل غرفة مع أخي رابح، وأنا أخبره عن الكائن الذي كنت أرى بعينيه وهو يصلي، وعن شكل قدميه وكيف يلتويان. عندها قال لي: هل تعرف من يكون هذا المخلوق؟ إنه الملتهم. قلت له: أعلم ذلك، هو قادر على أن يلتهمك ولا يعود لك ذكر، لأنه قوي جدا، لكنه يصلي ومسلم. كنا نتحدث بصوت منخفض حتى لا يسمعنا أحد، ونظرت إلى سرير في الغرفة وعليه شخص نائم متدثر ببطانية، وجاء في ذهني أنه ابن أخي اسمه عبد الهادي، وهو يتحرك كأنه يستيقظ. انتهى. تعبير الرؤيا. في آخر لقاء مع الوالدة الروحية والحوراء قبل دخول العالم السفلي كان وداعا محزنا، لكن والحمد لله رجع المهدي من أول مهمة في العالم السفلي، وبرفقته توأم روحه وقرينه الشيطان المظلم الملثم الذي كان يريد أن يسمعنا صوته. وبعد أن فتح له المهدي وفتح له ولينا المرشد صدره وقلبه، ودخل معا نقطة السكون، باتت الرؤيا تتوضح، وبدأنا نسمع صوت القرين. وفي هذه المشاهد الثلاث من الرؤيا وصف دقيق له. أول مشهد وهو الهاتف، وكنت أستمع لشخص جاء في إحساس أنه قريني الشيطان حقيقة، من كان يوقظني، واستيقظت ثم غفوت مباشرة قبل أن أنهض للصلاة، كأنني كنت داخله أنظر بعينيه إلى قدميه التي تختلف عن قدماي بالوصف الذي ذكرته، كأنها أقدام كائن فضائي أكبر حجما من حجمنا. والعجيب كنت راكعا وأصلي،
والحقيقة أنه هو من كان راكعا ويصلي، وهو نفسه من سمعت هاتفه وهو يوقظني. ونفس الأمر من ترتيب الرؤى، وهو أمر الرجلين والقدمين واليسرى التي كانت تتغير صورتها وتلتوي بين الشمال واليمين في الباطن. ونفس الألم أحس به في الحقيقة والظاهر من التواء وتشنج بين الحين والآخر، خاصة القدم اليسرى. ووجود الوالدة الروحية والحوراء في الباطن، وهما تراقبان الضيف الجديد الذي أحضره المهدي عليه السلام، وتراقبان شفاءه وخروج شياطين الجان من رجليه. لكن الظاهر أن هناك مارد أو عفريت متعنت يلزمه شدة وبطش، لأنه لا يريد مغادرة ولينا المرشد والمهدي عليه السلام أو يتحايل بخبثه. وجاء المشهد الثالث كتأكيد لحقيقة ما نقصه على حضرتكم، وسماه أخي رابح، الذي يدل على حبيب محمد أخو الحوراء الذي اختفى في الآونة الأخيرة عن القناة وعن مواضيعها. سماه أخي رابح بالملتهم الذي يلتهم كل شيء في طريقه ولا يشبع أبدا، وهذا وصفه في الحقيقة، لأنه لا يشبع أبدا من كل الشهوات، من مأكل ومشرب ونساء وبنين وأموال وذهب ومراكب وسيارات وممتلكات، وهو يحتاج إلى السكينة فلندعه ينام ولا نوقف شهيته حتى لا يبلعنا بعد أن أصبح اسمه عبد الهادي، وهي صفة الهداية. صعب جدا التحكم بك أيها القرين، ويحتاج إلى حكمة بالغة وتدريب كبير ونفس طيبة قوية وصبر كبير، وأخيرا وهو أهم شيء وهو الحظ العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم. انتهى. ثم بحمد الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.